في ناس يا دكتور احمد عايشين بالسعال، يعني وما بيدخنوش. على فكره انا اعرف ناس عندهم السعال وهم مش مدخنين، اكيد هم مدخنين، كلنا مدخنين سلبيين للاسف. والناس اللي بتدخن ما بتحترمش فكره الناس الاخرى اللي مش بتدخن وبتدخن قدامها. منشن لكل الناس عشان انا بكره التدخين. طيب، السعال ده ازاي نتعايش معاه؟ طب هو حضرتك هو السعال نفسه مش مرض، يعني ما فيش مرض بندرسه اسمه ده السعال. حساسيه. لا، اه، السعال ده عرض لمرض تاني. ايه بقى يعني المرض في التاني؟ اسباب كتيره جدا ممكن تؤدي لسعال، منها اكترها في الصدر، اجزاء تانية مش في الصدر. يعني اللي عنده التهاب في الحنجره، اللي عنده افرازات من خلف الانف. في الاطفال الصغيرين كتير جدا بيبقى عندهم بيكحوا بسبب ودنه وجعاه. يعني آلام الأذن أو طبعا الأنف. في ممكن. الأطفال بالذات مشكلة التهاب الأذن الوسطى في الأطفال تعمل له كحة. مم. الناس اللي عندهم ارتجاع عندهم سعال، اللي عنده حساسية عنده كحة مستمرة، في أمراض في الصدر تانية بتعمل سعال مزمن. فهو مم. حضرتك يعني احنا كدكاترة صدر أعتقد إنه قليل جدا من الدكاترة اللي هتلاقيه كاتب دواء كحة، دواء مهدئ للكحة. مم. لازم بيستبعد الأول أمراض تانية وبيعالج الحاجات التانية، الحساسية، التهاب، مش عارف ايه.